حبيبي، بس انتي مريتي. طبعا انا شاطرة. ام جهالي. قوة وحركات وخوف. زين، شنو رجل كرسي؟ ها حبيبي. لك شو؟ حبايبي، شلونكم؟ تابعوني على التيك توك مالتي بس. اي انسان هددني وقال لي انتظري بعد كم يوم انه حنقتلك او حتموتين وحالك حال اللي راحوا، فاني جدا فارغة هالفترة وكلش ما عندي شيء، واني منتظرتكم وعلى احر من الجمر. لا تنسون انه الاعمار بيد الله مو بيد الانسان، فاذا الله كاتب لي انه اموت اني، فهذا الشيء يعني بيد الله، اني هذا حد يومي، فابد ما تجي انت تقرر يومي او نهايتي، تمام؟ وشكرا، وصل لكم. رزان، ممكن تقومين تسبحين؟ والله تعبان، شوف شوف بس شو صاير بيا، كلش تعبان. بس والله صدق، يعني انا صار لي سنتين ما اعرف 3 اعرفك، بس ما ادري انتي كم معدله. طبعا، لا عبالك. والنبي ام بيت. ما من عندي البارحة. مسؤوليات. مسؤوليات شنو رزان؟ يعني من البارحة لليوم تشتغلين، والنبي معدله، بس باعوا انت باعوا القران. تعبان، حتى ما اقدر اجاوبك. خلي احكي، اقل شيء المهر مالتك المفروض. يا جماعة، تزوجت طبعا، وهسه كلها تقول ليش استمرت التصوير. ترى عاد رجلي موافق، راح اشوفكم اياه، تمام؟ بس بدون يعني انتقادات. هلا، شلونكم؟ كنت حقي وخذوك، تريد نسكت ليش؟ حميل، وانا ادري بيك تحبني وما تقدر تفارقني، ليا قهر عايفني، كل من عذاب وحسرة، مدري ايش حكونا عني خلوه يزعل مني. حبيبي لا تكسرني، فدوة مني لا تتبرى وصير بمكاني. اسمع، انت جاي تعلقين وجاي تسوين هاي السوالف وبالك عنها، وانت جاي تريد تطيش. ها كله مكان ابويا، هاي اربع موبايلات ايفون لابويا، ماشي؟ غنفات ابويا، الخطار اللي يجينا كله لابويا، البلازما 60 قدم لابويا، ماكم غرض. انت بزود ابويا وداعتك، اذا نريد نشتري فندق كله بزود ابويا، تلاحقوا لابويا، راح يموت ابويا اليوم. شباب، بنات، حبايب قلبي، قلت نتراسل وياك سليم، ما جاي ترد علينا بالتيك توك. okay، سويت انستا، والانستا ثلاث متابعين بي. ادري وين اكو انستا ثلاث متابعين. يلا حبايب قلبي، تابعونا على الانستا حتى ارد عليكم. تابعوني، رحمة دينكم تابعوني، والله العظيم باقي لي 17، والله بس تابعوني تابعوني، خرب اني، تابعوني تابعوني. اثنين، اكشن. السلام عليكم شباب، بنات، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا الكل تعرفني، انا حموش الهندي، عندي حساب واصل راح يوصل تقريبا 500 الف، ماشي؟ وانا المخرج مال ابو هنيالك، وسوينا يوتيوب انا وابو هنيالك، وطبعا تدرون بابو هنيالك يعني يضحككم ويزرع الببسه بسمع على وجوهكم، وتحياتي لكم مشوها السحقه. المهم سوينا يوتيوب وريد من عندكم همتكم اخواني واخوتي، نريد توصلونا اليوتيوب 10,000 مشترك. واحنا طبعا سوينا مقاطع واحنا ما مستفادين شيء، والله مجرد يعني نزرع الابتسامة بوجوهكم، لا محصلين فلوس لا اي شيء، ماشي؟ اللي اطلبها من عندكم تكتب تحشيش ابو هنيالك على اليوتيوب وتشترك، وتلقى الرابط مالتي موجود على صفحتي، وتشترك بقناتي وتكتب لي تم. وتحياتي لكم من قلب ونسالكم المخرج حموش الهندي. محمد شو؟ حماد، انا محمد شو؟ زين الذيلي، والله زين ذيلي، زينته. يعني شباب، راح ازين انا على مودكم، بس اذا وصل هذا 5 مليون like و لانستا مو تنسونه. اخيرا وصلت. يا وانا بدي الكرسي. تعالي تعالي، بوسه بوسه. الغالي. يلا بعد حبايب قلبي، بعد ما يفشر، اعطاني كلمة. لعيون ياسين الغالي. بعد ما يفشر، يلا. الضلع ما فدوى قلبك، بعد ما تفشير. فدوى روحي. يلا. اريد تقعدين هنا. صب يلا. قازوزة يا ولد، لحق يا ولد، نفر طالع يا ولد، حار وطيب، بارد وطيب، قازوزة يا ولد. فاز في خميس. اي والله، شو اسوي؟ يجي في يوم من الايام تريدين تتزوجين، واجى هذا اللي يريد يتقدم لك وشاف فيديوهاتك منتشرة على النت، شلون راح تتزوجين انت؟ يعني متخلفين؟ اي، احنا متخلفين. انا عندي اظل متخلف ولا نسواننا تتعرى قدام الكاميرات. شوية لموا نفسكم.